تراجعوا. ماذا؟ سيد لينبرغ، أنت أكثر خطر على المجتمع عرفته في حياتي. أنت محق. أتفق معك كليا. دفع هواء رأسي، أليس كذلك؟ نعم، إنه نموذج تجريبي. صنعته بنفسي. تصميم بمروحة دفع دوارة، منظومة توجيه مجزأة. نعم، كل جزء على حدة. ومحرك لينبيرغ 3 مع خزان روث معزز وصمغ الراتنجي. ابتكار رائع، لا شك في هذا. لحظة، لا أعتقد أني أصدر أمرا بالاعتقال. أصلحوا شبكة الدفاع وبسرعة. حاضر. سيد لينبرغ، رغم تصرفك المتهور أعترف أنني أجد عملك رائعا. رأيك في الحديث حول بعض الابتكارات التي يتضمنها نموذجك؟ أخشى لا يكون هذا ممكنا سيد النقيب. كيف تجرؤ على هذا أيها الرقيب؟ ليستعد الجميع، ننتظر قدوم العقيد ديبون. كل شيء في التقرير. وصل العدو إلى فيردون، وكان على العقيد أن يغادر فوراً إلى موقع القيادة. هذا يمكن أن يعني شيئاً واحداً. نعم، على مفرزة من الحمام الزاجل أن تستعد للانتقال إلى الجبهة. سيبقى بقية المتطوعين في المزرعة حتى إشعار آخر. ولكن هذا مستحيل، لم يتأهلوا بعد. إذا سمحت لي أيها النقيب، اخترت أفضلهم بنفسي، وستنجح المهمة. هذا تهور. إذا ذهب السير أرشيبالد وفينيس إلى الجبهة سيحتاجني إلى ماذا كنت أقول؟ أداة توجيه. لدي ما يكفي من الوقت حتى الصباح. ليلة غير مناسبة للاستعداد. إدوارد، ناولني المصباح. تفضل. هيا بحذر، ستختلف حياتكم من الآن فصاعدا أيها الصغار. وهذا أيضا. هذا بالطبع يستحق الجميع أن يمنحوا الفرصة، ولكنه سيحتاج أكثر من فرصة. هذا الأخير يا سيدي. توربيون، هذه ليست لعبة. عد للبيت. مستحيل، أنا في كتيبة الحمام الزاجل. أيها الصغير، يستحسن أن تبقى هنا لتحرس المزرعة. السير أرشيبالد محق. تعال يا صغيري. اتركيني. يا إلهي. بالتوفيق. أين سيذهبون؟ لا أعرف، ولكننا سندعو الله يوميا أن يعودوا سالمين.
سير أرشيبالد، هل هذه هي الحرب؟ لسوء الحظ يا عزيزي فينيس، إن هذا مجرد جزء بسيط منها. بطلنا. سئمت من كل هذا. لا يتحدث الجميع إلا عن الحرب. والآن ماذا تنوي أن تفعل؟ لا شيء. تحب أن تلعب منذ مدة طويلة. آسف شيرامي، ربما في يوم آخر سوف أذهب. نعم، لا بأس، لا بأس. لم يغادروا بعد، أليس كذلك؟ هل ذهبوا؟ غبي، عديم النفع، أبله، غلطة لا تغتفر. اهدأ لينبرغ. ألا تدرك هذا؟ لن يستطيع السير أرشيبالد أن يحدد اتجاهه دون بوصلة، وفينيس لا يتمتع بحس الاتجاه إطلاقا. فات الأوان. غبي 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 غبي. شيرامي، سيد لينبرغ، هل رأيتم توربيون؟ لم نره منذ ليلة أمس. ما سمعته صحيح، ذهب معهم. ماذا تقصدين؟ على سريره رسالة يقول فيها إنه ذهب إلى الجبهة. لا بد أنه اختبأ في الشاحنة. إنها غلطتي، لو أنني لم أسخر منه اعتقدت أنه مجرد مزاح. يجب أن أتصرف، يجب أن أتصرف. سأعيده. أنت؟ لا تقلقي سيدتي، سأعيده. لا، انتظر. فينيس والسير أرشيبالد هذا سيعتنيان يجعل به. الوضع أسوأ. يا إلهي. لينبرغ، هذا تهور. دعك من هذا، كما أن اختراعك ليس جاهزا للإقلاع. لا يهم. هل ستطير؟ نعم ستطير. إنه يحلق. لقد حلق. أيها المحتال الكبير، نجح اختراعك. هل تم ترتيب كل شيء؟ نعم، كل شيء جاهز يا صاحب السعادة. لابد أن تقع الكتيبة الأمريكية في الكمين، وسيحاولون الاتصال بقيادتهم بأي ثمن. لا يوجد ما يستدعي القلق، سيسقط الهوائي. جيد، سنلتقي عند هذه الإحداثيات مع مغيب الشمس. صاحب السعادة وعدتني بترقية وبمركز تدريب خاص بي. ما إذا تم كل شيء حسب الخطة ستدرب الحمام في جيشي، وإذا لم نعم يا صاحب السعادة. خائن شرير. غدرت بأصدقائي. لقد خدعت الجميع ودفعتهم إلى الموت. وأنت تركتهم يطيرون إلى الجبهة وحدهم. العدو سيدمر المزرعة وكل ما عرفته طوال حياتك. دومينيك، غدا ستهاجم قوات الصقر الأحمر المزرعة. سيستحيل طلب النجدادون الهوائي. عليك تنظيم دفاعاتك بشكل سريع وفورا. ولكن رجالنا. سأعيدهم إلى الوطن، سأعيدهم إلى الوطن. يجب أن أنطلق.
بالمناسبة اطلبي من ماك بومبا أن يعتقل الخائن جري قبل أن يغرق في